طيارة مصرية عليها 33 ضابط من الجيش المصري اختفت ولقوها واقعة في المحيط الأطلنطي. يوم 31 أكتوبر سنة 1999 اتحركت طيارة مصرية من لوس أنجلوس في رحلة رقم 990 كانت متجهة لمصر، لكنها كانت هتعمل ترانزيت في مطار اف كندي الدولي الموجود في نيويورك، لأن عدد ساعات الرحلة كان طويل جدا فكان لازم تعمل ترانزيت. ده غير إن باقي الركاب كانت هتركب من مطار كندي. الأمور كانت ماشية طبيعية جدا، والطيارة طارت من مطار لوس أنجلوس وصلت نيويورك وطارت من هناك، وكان عليها 203 فرد غير ال 14 فرد بتوع طاقم الطيارة، الكابتن والمساعدين بتوعه والمضيفين. مدة الرحلة كانت 10 ساعات، وبالفعل طارت الطيارة والطيارة استقرت في الجو، وبعد نص ساعة الركاب فكوا أحزمتهم وعاشوا حياتهم عادي. لكن فجأة الطيارة نزلت من ارتفاعها وبدون أسباب، وعشان كده أجهزة الإنذار اللي في الطيارة ضربت كلها، لأن الطيارة كانت بتتهز بشكل مخيف، فالركاب كلهم خافوا. بعد شوية رجعت الطيارة استقرت تاني، بس مش على نفس الارتفاع اللي كانت عليه. الدقائق دي عدت على الركاب كأنها ساعات، وده بسبب الخوف والرعب اللي عاشوا فيه. في ناس فكت الأحزمة وفي ناس ما فكتهاش، كانت خايفة. فجأة الكهرباء فصلت عن الطيارة كلها والطيارة وقعت. أجهزة الرادار كانت بتتابع كل اللي بيحصل على الطيارة، بس لما الكهرباء فصلت اختفت من عندهم من على الرادار. ما بقوش عارفين هي تاهت ولا وقعت ولا ايه اللي حصل بالظبط، فطلعوا فرقة بحث تدور عليها في آخر مكان كانت موجودة فيه على الرادار، واللي هو المحيط الأطلنطي. الفرقة دي كانت عبارة عن الآتي: طيارة بحث بتدور عليها في الجو عشان لو تاهت، وغفر السواحل بيدوروا عليها عشان لو وقعت، والأكاديمية البحرية كانت بتدور عليها في المحيط الأطلنطي. وفضلوا يدوروا الثلاث فرق على الطيارة لحد ما سفينة تبع الأكاديمية البحرية لقت بقعة زيت وقطعة من الطيارة وقع في المحيط. هنا عرفوا إن الطيارة وقعت في المحيط، فبلغوا القيادة ووسعوا فرق البحث عشان يعرفوا يلاقوا الطيارة ويشوفوا إذا كان في حد من الركاب عايش ولا لأ. وبعد ما قعدوا يدوروا لقوا الطيارة واقعة جنب جزيرة اسمها نانتوكيت، وما كانش في اي حد من الركاب عايش خالص. قعدوا ايام ينتشلوا الجثث وحطام الطياره من قلب المحيط، وكمان عمالين بيدوروا على الصندوق الاسود عشان يعرفوا ايه اللي حصل. فبعد ما طلعوا الجثث ولقوا الصندوق الاسود ابتدوا التحقيق وفتحوه، ومصر سلمت كل الاوراق الخاصه بالطياره لمجلس سلامه النقل الدولي، وده المجلس المسؤول عن قضايا الطيران ومقره في واشنطن. المجلس بقى اول ما استلم التحقيق عرف ان طاقم الطياره كان موجود بالكامل، لان الرحلات الطويله بيكون عليها 4 طيارين، طيار اساسي وطيار مساعد وكمان 2 مساعدين، لان الرحلات الطويله بتختلف عن الرحلات القصيره اللي في العاده بيكون عليها طيار واحد ومساعد واحد بس. المهم ان هم اتاكدوا ان الطياره كان عليها 4 طيارين، وكانت الطياره بقياده الطيار احمد الحبشي والمساعد بتاعه جمال البطوطي، والمساعدين التانيين عادل انور ورؤوف نور. فده معناه ان اول حاجه كانت تمام، وشركه مصر للطيران ما قصرتش كده خالص. ففرغوا الصندوق الاسود عشان يعرفوا ايه اللي حصل بالظبط في الطياره قبل ما تقع. على طول كانت كل حاجه ماشيه كويس لحد ما الحبشي قال للبطوطي يقعد مكانه عشان يروح الحمام، واول ما البطوطي قعد قال توكلت على الله. بعدها على طول حصلت مشكله في الطياره واجهزه الانذار كلها ضربت، واول ما الحبشي سمع صوت الانذار طلع بسرعه على البطوطي وساله فيه ايه، فالبطوطي رد عليه وقال له توكلت على الله. فالحبشي يصرخ وبصوت عالي يقول له شد معايا، والبطوطي برضه يرد عليه ويقول له توكلت على الله. وده خلى المجلس يشك في البطوطي ويقول لك دي عمليه ارهابيه، والمجلس بيقول ان هو اول ما قعد وبيقول توكلت على الله حصلت المشاكل على طول في الطياره. فطلب المجلس من المخابرات الامريكيه ان هي تدور ورا البطوطي، يمكن يكون كان منضم لجماعات ارهابيه ولا حاجه. المخابرات الامريكيه بقى دورت وراه ورا اهله، وكمان عرفوا كل حاجه عن تاريخه السياسي. ولما خلصوا قدموا للمجلس ملف فيه كل حاجه عن البطوطي. المجلس لما لقى الملف بتاعه ابيض استبعدوا ان هو يكون عمل ارهابي. يسكتوا بقى؟ لا. المهم قال لك لا اكيد ده انتحر. قعدوا يدوروا وراه ورا اهله عشان يشوفوا ايه الاسباب اللي ممكن تخليه ينتحر، يمكن يكون كان مريض نفسي ولا حاجه، لحد ما عرفوا ان عنده بنت بتتعالج من مرض خطير وانها محتاجه فلوس كتير جدا عشان خاطر علاجها. قال لك يبقى هو انتحر بقى عشان بنته تاخد فلوس التعويض وتتعالج، واتقفلت القضيه على كده والبطوطي هو المتهم. ومش بس كده، كمان اتهموا شركه مصر للطيران ان هي مسؤوله عن الحادث لان هي اللي معينه البطوطي، والزموها كمان بدفع تعويضات لاهالي الركاب، وسلموا الملف بعدها لمصر. وقتها بقى ظهرت فرضيات كتير قوي عن وقوع الطياره، بس بقى من اقوى الافتراضات دي ان الطياره تعرضت لهجوم جوي، وده طبعا بسبب الوفد العسكري اللي كان عليها، وفد من اقوى ضباط الجيش المصري، وكمان كان متفوق على الجيش الامريكي في التدريبات. الوفد ده كان عباره عن 33 ضابط من الجيش المصري، كانت بعثه في امريكا بياخدوا تدريبات عسكريه. بس الفرضيه دي قال لك ان هي ضعيفه شويه، لان الطياره لو كانت تعرضت لهجوم جوي كان هيحصل صوت انفجار، ولو كان حصل صوت انفجار كان هيظهر في الصندوق الاسود. ده غير ان الصيادين اللي كانوا موجودين في البحر ساعتها شهدوا ان هم ما سمعوش صوت اي انفجار، ودول ما لهمش مصلحه ان هم يكذبوا. اما الافتراض الثاني كان عباره عن مقال نشرته صحيفه امريكيه اسمها ذا جاردنز، وقالت الجريده ان البطوطي هو اللي وقع الطياره، بس المره دي بهدف الانتقام مش الانتحار، لان كان موجود على الطياره ساعتها واحد اسمه حاتم رشدي. جاردنز قالت ان الصندوق الاسود سجل ان حاتم رشدي قام من مكانه وراح الكابينه عند البطوطي، وقال له ان هو هيتحول للتحقيق اول ما يرجع مصر. واول ما حاتم خرج من الكابينه من عند البطوطي قال توكلت على الله، وبعدها حصلت المشكله على طول. بس برضه ده احتمال ضعيف، لان الكلام ده لو حصل كان الصندوق الاسود سجله. المهم بقى ساعتها مصر ما قبلتش بالتقرير ده خالص واعترضت عليه،
وقالت ان مستحيل البطوطي يعمل كده لانه كان من اكفأ الطيارين، وكمان كان طيار حربي قبل ما يبقى طيار مدني. ده بقى سبب ازمه كبيره بيننا في مصر وبين امريكا، لاننا شككنا في التحقيقات بتاعتهم لان هي ما كانتش مقنعه بالنسبه لنا. واللي زود الازمه دي اكتر ان الرئيس الراحل حسني مبارك طلع في تصريح على الهواء قال ان هو مش مقتنع ان الطيار انتحر ولا حاجه، وقال كمان ان الكلام ده ما يخشش العقل خالص، لان الحبشي لما كان بيقول البطوطي يشد معاه كان بيشد معاه وبيصرخ بصوت عالي ومفيش حاجه بتستجيب، وده معناه ان الديول بتاعه الطياره كان فيها مشكله. بس حسني مبارك كان عارف ان كده كده تقرير المجلس مش هيجيبوا المشكله من ناحيتهم. ده ليه بقى؟ لان مطار نيويورك هو اللي مشيك عليها، ولا هيطلعوا كمان في عيب في الطياره لان شركه بوينج اللي مصنعاها. من الاخر كده كده عارف ان هم هيلبسوها لنا. وقال كمان ان هم خبوا علينا ان الطيار الآلي قطع مرتين ثلاثه، ما هو حسني مبارك كان طيار برضه. وقال كمان ان رئيس امريكا طلب منه ان هو يقول في تصريح ان الطيار انتحر، بس هو رفض. وفي نهايه كلامه قال ان هم بيعملوا الكلام ده كله عشان يداروا على شركه بوينج. وفي سنه 2018 في طياره اندونيسيه وقعت بعد 13 دقيقه من اقلاعها. المفاجاه بقى ان هي كانت من تصنيع شركه بوينج، ومش كده وبس، دي من نفس الطراز كمان. والتحقيقات كشفت ان الطياره وقعت بسبب مشكله فنيه فيها. وفي فيلم وثائقي امريكي اتعمل عن شركه بوينج وعن الطياره دي، وقالوا ان شركه بوينج هدفها الاساسي الربح وما يفرقش معاهم ارواح الناس. وفي كذا طياره من نفس الموديل ونفس الطراز وقعوا برضه. طبعا ده كله كوم، والتلاعب في الاسهم بتاعه البورصه العالميه بتاعتهم كوم تاني. والحوادث دي كلها اثبتت براءه البطوطي من كل التهم اللي كانت متوجهه ليه. في غياب حسم القضيه بقى الحسم في الجدل. قولوا لي في الكومنتات ايه وجهه نظركم في السبب المجهول لاختفاء الطياره ووقوعها وسقوطها. هل تعتقد ان ممكن واحد زي البطوطي ممكن يقدم على الانتحار او حتى الانتقام؟ لا، ومش يقتل نفسه بس، ده يقتل معاه 217 واحد. او الامر ببساطه عطل فني او تقني في الطياره، او انه فعلا هجوم جوي وتم التعتيم عليه لاسباب اقليميه ودوليه. مين عارف، يمكن يكون استهداف لشخص معين زي الكثير من عمليات الاغتيال الدوليه اللي بتحصل، الله اعلم.